الو. الو، oui. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واقيلا dérangé تك، راك راقد. ماك شحال الساعة تعيط لي انت، شكون اللي واش تحوس؟ تهبط. يا ودي ما نهبطش، روح يا راقد، روح يا خو. الو، راح الحال. الو. الو، oui، انا نسمع. Ça va، tu vas bien؟ oui، ça va، الحمد لله، وانت؟ Désolé، واقيلا نوضتك. لا لا، خسر عليك، انا ما نرقدش كامل. اه، تسمى انت vampire. تقدري تقول. اه، اسمح لي دقيقة. OK، يعني نسمعني نسمع. Bon، ترقد ولا ما كان نعاود نعيط لك؟ لا لا، ما نرقدش، كيفاش هذا نرقد؟ بصح تعاودي. Bien sûr. لا يا OK، يعني نستنى. الو. الو، oui. يهبط يا اخو. انا ما كاينش، روح روح ترقد، روح. وقيلا راني غلط في ال numéro. ايه غلط، روح يا اخو، انا ما نرقدش، روح. تهبط. اسمعني يا اخو، انا نكوبي. الو. اه، راك en forme؟ Bien sûr، كيفاش هذا ما انتم مش en forme. ما قلتليش اسمك au fait. اسمي انيس. Comment؟ انيس، je m'appelle Anis. Oh, tu parles français؟ Oui, un peu. Ah, اسمع، pardon، maman, maman, دقيقة Ne بركة. parle pas, allez, vas-y, parle avec moi un peu. Quoi؟ J'ai pas compris. Je t'ai dit parle avec moi un peu. دقيقة ماما، قلت لك كنا نعيط لك. يا اخو ما تهبطش. يا خلاص يا اخو، راح راح. يا bye راح. انيس. Oui chérie. انيس، عندي مشكل. قلت لك وش بيك، غير الخير، راني هنا، قولي لي. ماما حاوزني، دوكا راني برا. راكي برا، وين راكي برا، وين؟ دقيقة كنا نعيط لك. يا OK، عاودي لي دوكا، دوك نلبس ونهبط، عاودي لي قولي لي وين راكي. الو يا اخو. راح راح نمشي راح. الو. الو، وين راكي؟ الو. راك برا انيس؟ Oui، راني برا، وين راكي؟ عيط لك باش نقول لك باللي واش كاين؟ تما. وين راكي، وين راكي؟ دوكا ننزل عندك، ما تكسرش راسك، وين راكي؟ تما تقبضنا عليك، c'est-à-dire. تقبضت عليا؟ كيفاش تقبضت عليا هادي؟ ابراهيم إربان تقبض عليك يا ايها الطماع. ما فهمتش بصح انا كيفاش. تقبض عليك اربن، كاين اكثر من هكذا؟ وهبطوني في هاد البرد، normal، ما تحشموش. Normal، c'est pour mes beaux yeux. نضحك. ايا صحيت.